نسيمة، وعليكم السلام ورحمة الله. دابا مزيان، دابا لا كاليتي تبان لي مزيانة نو. واش بان لكم؟ صورة جد واضحة، شكرا. اوكي الحمد لله. اوكي الحمد لله. دونك دابا مني لا كاليتي مزيانة. غادي زرقاء اليمامة. لقد حضرت زرقاء اليمامة. وعليكم السلام ابتسام. دونك لا كاليتي مزيانة. دوك راهي الصورة مليحة، سي بون. لا كاليتي مزيانة، تشوفوها مزيانة وتسمعوا مزيان. وبلال ويدخل خويا بلال. مرحبا بلال خويا العزيز. بون شنو بالكم؟ نبداو وياك، ما نستناوش. فوالا ما نستناوش باسكو شاف حكيم. جو كخوا حكيم غادي يبدا لايف من ورايا، واش ما نعطلوش. خونا حكيم على بركة الله. نعطيكم المقادير. دونك المقادير ها هما مكتوبين. المقادير عندنا هنايا. غادي نحتاجو جوج بيضات. نحتاجو 40 غرام سكر. نحتاجو 90 غرام فرينة. نحتاجو مغرفة صغيرة تاع لا لوفير شيميك. غادي نحتاجو مغرفة كبيرة تاع العسل. وي ولدي tu veux t'asseoir. ماشي. فوالا يلا جلس هنايا. دونك قلنا العسل. غادي نحتاجو 10 سنتيلترات تاع الماء. دونك ما يعادل مغرفة تاع الماء هكذا. وغادي نحتاجو مغرفة صغيرة تاع لافاني. سي بون كلشي واضح؟ سجلتو لا غوسيت ولا نعاود لكم؟ الا مازال ما سجلتوش لا غوسيت نعاودها. غادي نحتاجو نبداو بالبيض، هو الاول. 2 بيضات، 40 غرام سكر، 90 غرام فرينة، مغرفة صغيرة تاع خميرة شيميك، مغرفة كبيرة تاع العسل، مغرفة صغيرة تاع روح لافاني، وغادي نحتاجو 10 تقريبا ليكيفالون تاع مغرفة تاع الماء. عيني ميزاني. اوكي على بركة الله نبداو. قولوا لي واش نبداو. امير نبداو. شنو باغي دير امير؟ بيضة. اوكي بيضة
انت غتخلطها ما tu sais pas les casser. Moi je vais les casser. Non, moi je vais les casser, toi tu vas mélanger واخا ولدي. Non, s'il te plaît. Non papa, tu vas faire Oh, s'il te plaît. tu vas mélanger avec ça. D'accord? Oui. Et quand on met encore, et ben je vais casser. اوكي. هاني نستنى في الفوفير تاعكم، ما كاينش عمر، قولوا لي واش نبدا ولا ما نبداش. الجي لا بلونش، الله يعطيك الصحة. هاني ايبانغليت الكومونتير تاع الجي لا بلونش، ديروا لها جام، راه كتبت لينا الوصفة الله يعطيها الخير. وياه امير بغى يدير ديزاستر نسيمة امير. يلا قولوا لي نبدا ولا ما نبداش. هيا 10 الناس يقولوا لي بدا شاف نبدا، 10 الناس يقولوا لي بدا، توكل على الله نبدا. اوكي على بركة الله. امينة. C'est Camina. Neires. C'est elle qui est venue. Ouais. Parce qu'il a dormi avec tous les filles. Oui. Non, هذيك Amina c'est la copine de Tata Leila. تفضل شاف. Deux Tata personnes. Leila, il habite chez elle. D'accord. شاف. وي وي عفوا مليليت اختي. اخربقني كي يجي امير كيخربق ليا البروغرام. ابدا علي على بركة الله نبداو. بسم الله. بسم الله. اول حاجه غادي نبداو نبداو بالبيض هو الاول. اوكي بسم الله. سوربريز. شنو ماما شنو دارت لينا صاحبي؟ سوربريز. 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 هادشي باش زوين اللايف، باش كيتفرج كلشي. كلشي كيتفرج. دونك لا دوزيام بيضة. الطريقة غادي تكون سهلة، شفتوها؟ بابا moi je vais mélanger là. وي اتون ماشي دابا. يلا امير خوي لينا السكر. تيان له فوالا كيما شفتو امير. ها هو خوي لينا السكر، عندك راسك تكاش الكاميرا. اوكي. Et après on va mettre quoi? ابخي غادي نديرو Ça. مغرفة مغرفة تاع العسل. تاع العسل. فوالا. امير راسك رست لا تكاش. لا كيما شفتو معايا غادي ندير مغرفة تاع العسل. هو الا كان العسل عندكم لا بغيتو تسخنوه قبل في الميكرووند احسن، باش الخليط ما يجيش معلك. مي مو جو في ديطوندر ان شاء الله. فوالا هوب. Hop là, petit coca, petit. من بعد اغيت امير سي بون اغيت. من بعد غادي نزيد اون بتيت كيير. Oups, on va غادي ريست لا ونخلطوه. دابا غادي نخلط باش نديطون هاد الخليط. C'est moi. ما كانش البيضه مسلوقه والله العظيم كل ما كانش البيضه مسلوقه ما تصدقش. نو سي بيان اللايف كيفرج كلشي. يلا دابا امير غادي يحرك لينا. هيا امير ميتا تاتلا. فوالا برافو امير برافو. امير قال لك زكي وامير اشنو تقول له؟ وزكي. فوالا. هناك مع امير فضلني. شايف ما هذا من اضافه ما هدف من اضافه العسل. الاضافه تاع العسل اختي هي اللي غتعطي لينا لا كولوراسيون، هي اللي غادي غتعطينا لا دوغور لهذيك لا كريب تاعنا غتجي دوغي بالعسل. Papa, quand je vais faire
Non, ولدي سي بون انت بيان في ولدي برافو عليك. Papa, tu fais attention de verser. ولدي Attention de verser comme ça. نوض ما تخافش. عرفتي طالعه واحد الريحه زوينه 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 بزاف. حيت اختي جاتني واحد ما كملتلكش الرد على السؤال تاعك. حيت نورمالمون ما نديروش 40 غرام سكر، نديرو 75 غرام سكر. انا غير كومبونسيت يعني درت توازن ما بين السكر والعسل باش الا فوا هذاك السكر يعطيني الحلاوه لاكريب تاعي و الا فوا يعطينا لا دوغور هذاك لاكريب تجي بون. Papa, genre, il y a pas dans le tas. وي يلا امير دابا غادي صبر امير Ça. اتون امير غادي ناخدو كما قلت لكم اون كويير Une cuillère. صغيره Là. صغيره Là. تاع الخميره. Alors tu la mets dans la farine Amir. Voilà et tu mélanges la farine doucement. Doucement tu mélanges. Ça. Voilà mélange. صافي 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 سي بون. ها كيما شفتوا هذيك الخميره غادي نديرها مع لا فارين Et والميلونج. moi, je vais le mettre là. اوكي ماشي دابا. Après. Oh, papa, c'est moi là. Oui c'est ça. C'est moi avec mes cheveux. Alors, tchang, la pastèque. دونك كيما شفتوا من بعد ما درت الخميره في لا فارين. Et moi, je. اتون غناخد لو طامي الكبير ما عرفت فين هو. وقعد شوف انت تشوفي صا Oui. طاب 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 فوالا. برافو امير برافو امير. اوكي غنزيدو وحده اخرى تاني امير. Oui. Encore une autre. Encore. Oui. Encore. Tu vois? الدراري الصغار كي تعطي لهم الخاطر سبحان الله تعطي لهم الخاطر دير معاهم بحال هكا لي غاطو ولا كويزين. سبحان الله والله كي تعنف معاهم وتبدا العنف ودي هدا نو حط لا قعد لا نوض لا صافي يجيوك في الضد. دير لهم الخاطر سبحان الله يتبعوك في الطريق. مرحبا بك ناديه. امير سي تنغوشي نو اختي سي ان دوغواتي غير تبان لك العكس تاع الكاميرا تبين لك العكس. شوفي باش تعرفي الكاميرا تبين لك العكس لو نقول لك قراي لي هذه غتبان لك بالمقلوب شتيها. فوالا يلا امير ضرب. هو الله الكريب تاع امير اليوم تاع الكوتي يديروا لنا الرود. اطون امير سينو غادي نبقاو هنا حتى غدا. Oh my god! Tu vois papa il est rapide. شتي Et moi? toi aussi t'es trop fort. Parce que moi, je vais faire rapide parce فوالا que. هو الهدف من لو طامي هو كيبقاو لينا هذوك الحبيبات لتحت ما نديروهمش. arrête de bouger arrête de bouger. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. Wasabi! وصاحبي هو انت arrête de bouger c'est bon. Wamido! Qui? Wahadi! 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 Wawijdan! Wanajit! Oh! arrête de bouger. Voilà.
دابا شحال هذه الساعه باسكو الشاف حكيم غادي يبدا اللايف على 4:30. بسم الله على بركه الله. بسم الله. نخلطوا هذا الشيء كامل هكذا. بابا وي ولدي. si t'as déjà mis le دونك chocolat. كما شفتوا معايا غادي نزيد شويه ما غادي داكوغ. هاد الماء غادي ديطوندي ليا لا بات، ما غاديش تبقى معقده بزاف، جوست لا ديطوندر غير شويه. فوالا شفتوا معايا شحال حطيت؟ يعني كتبت لكم في لاغوسيت 10 مليلتر ولا ما كايناش. المهم غادي ميزانكم غير شويه تاع الماء سا سوفي لارجون. فوالا شوفوا خاصها تجي بحال هكا، شفتوها؟ ما تجيش عاقده وما تجيش جاريه، سوبل. اوكي انتي كتوقع لا غالب دي فوا اون في عظيم، دي فوا لا غالب. بون كيما قلت لكم اليوم ان شاء الله غادي ندير جوج تاع لي لايف دو غوسيت. ها لا غوسيت الاولى هي راكم تشوفوا فيها، لا غوسيت الثانيه غتكون في العشيه لو وفقني الله. غادي ندير لو سوفلي. اوكي بطبيعه الحال غادي نبعث المقادير قبل. اوكي دونك ها هي الوصفه تاعنا، مقادير وجدات. نخليها شويه ترتاح، ترتاح. بقاو معايا نجمع هاد الروينه، نغسل شويه الماعن لو طون فين ترتاح وندوزو للطياب نطيبوها. بيان سي جو في لافي لي زافير. Est-ce que c'est tout mouillé? Oui. Allez, va dans le salon, je t'appelle. Va dans le salon. Quand je t'appelle, tu reviens. Aïe. خليوها ترتاح ان بيتي بو، واحد شويه بيسكو ما درناش فيها الخميره بزاف، ونرجع معكم تو دو سويت. بالنسبه اللي عنده لو شوكولا بغى يدير الشوكولا نوتيلا ولا يدير لا كونفيتور، المهم نتوما كتبقى لكم الاختيار لا فارس كيف بغيتو تفارسيوها. اوكي فوالا عطيوني واحد 3 مينوت نجمع هاد بشاعة المنظر ونرجع معكم.
للصالون. شوفي كنت كنصوف لا غوسيت، كنفقس في البيض ولا نفقس هاد البيضه. كوي كانت طيبه. يسحب ليا خضره. سمعتي امير؟ شنو قال؟ شنو امير؟ قال لي تتخو بالكم صح. سي فري امير؟ قلتي ماما بصحه. لا بس فقط ساليتي ما نعرف نو. مازال تساليش الله يبارك مازال خدام. نكون نخدم. Non, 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 Nassima. Moi, j'aime bien quand c'est propre, quand c'est clean. Non, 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 j'aime pas trop le bordel. Après, c'est normal, hein. Il y a que ceux qui font rien qui leur arrive rien. غير هذوك اللي ما يخدموش اللي كيكون عندهم كلشي نقي. Et encore كاين اللي ما خدامش وحالته حاله. Non, j'aime bien في الخدمة يكون عندي لو بلان دو طرافاي تاعي بروبر، يكون عندي الماتيريال تاعي بروبر. باسكو نوبلي با، ما تنساش بان كي تكون عندك اون ريسبونسابيلتي وتكون طيب لعباد الله، حرام عليك قدام ربي انك تبعث لهم حاجه مسخه، ولا حتى نفسك، حتى الا عطاتك نفسك دير هذاك الشيء، تعطي لعباد الله ياكلوا هذيك الماكله، tu peux tout permettre، تقدر دير اي حاجه ديرها. شاف ما حطيتيناش الشوكولاته في المقادير. نو اختي الشوكولاته، شوفي ايمان ما كنبغيش نكومبليكي لكم لي طاش. الشوكولا فاكولتاتيف، بغيتو ديروا شوكولا، بغيتو ديروا لا كونفيتور، وديروا الزبده اللي حبيتو، هذه كتبقى فاكولتاتيف. انا بغيت ندير له الشوكولا، ابخي نديرها في المقادير ما كاين مشكل، مي كتبقى فاكولتاتيف. بغيت بيسكو لا كريب اون فوالا فارسي، غادي نعمروها من الداخل. تاع البارح مي ما قدوليش في الكسكاس، حطيتهم فوق بعض نورمال. ماشي مشكل، تقدري تحطيهم فوق بعض اختي، غير هو الكسكاس تاعك يكون بيان ايطونش، يكون كومون دير، يكون مفيلمي مزيان، فهمتي؟ يكون ما يخرجش تبقى هذيك البخار يبقى منحاصر في الكسكاس. حتى ما يعادل الغرفه فوالا تقريبا الجي بلونش، ما يعادل الغرفه كبيره ولا ما يعادل. المهم انا قلت لكم الماء، انا ما كنخزن عليكم والو، كتشوفوا معايا كلشي على المباشر. انا بيضه بغيت نفقسها، صحاب ليا بيضه فريش، صدقت بيضه ديجا مسلوقه. اوكي. انسويت طاجين جزائري، فوزات دوبل. ربي يخليك اختي، شكرا. شاف حكيم، مرحبا بك، مرحبا بك خويا حكيم. حكيم اسمح لي خديت من وقتك واقيلا، نو ما على باليش تبدا على 16 ولا 16h30، مي جو في با طاردي خويا، ربي يكبر بك. ميرسي، الله يحفظك. فوالا دو توت فاصون ميرسي، شكرا لك وتحيه من هذا المنبر للاخت نيرس اللي كتقوم بمجهودات، الله يبارك. شكرا لك، الله يجعلها في ميزان حسناتك، بيسكو نيرس اشاك فوا ابخي اللايف هي اللي كتحط لي فيش تكنيك. شكرا لك بزاف، ربي يخليك. وي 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 ميديا مير، غادي كاين لايف اخر في هذا المساء، انا ما عندي ما يدار، جو سوي كونفيني، ما تسمعوا غير لايف. بغيتو ندير لكم نهار كله لايف على الصباح كي نصوبوا لاتاي ونصوبوا السفنج، الاسفنج ديروا نتوما السفنج، حنا نقولوا السفنج. سي بور سا ان شاء الله في العشيه يكون لايف سوفلي. بون على بركه الله. علي بارك الله الهضره. بون على بالكم تقريبا شحال صافي كومبيان دو طو هي لاباط راهي تروبوزي؟ قولوا لي باسكو ما شديتش الحساب ابوبخي شحال راهي تروبوزي لاباط. 5 مينوت، قولوا لي الله يجازيكم بخير قبل ما نحي الفيلم سيل فوبلي.
يايون خوليو 10 مينوت. شكرا. لا شاف راهي سي بون. ميرسي نسيمه. نو يحسب لي راهي بدا على 4. دونك هادي شحال 10 مينوت وهي تروبوزي. ان شاء الله ولا تنديروا لكم سليمه. ان شاء الله ندير لكم السفنج ان شاء الله une prochaine fois. 7 minutes 10 minutes 10 minutes 6 minutes. non بالك بلوس سي با غاف ماشي مشكل. المهم de toute façon ها هي الا غوبوزي ان بو لا تمبيراتور راهي مزيانه. حنايا لو بوت ما اون فو با باش تخمر. حنا بغيناها دليله environ 10 minutes. donc voilà on va dire 8 minutes puisque كاينه لا ديفيرجونس ما بين 6 7 10 نقولوا 8. اوكي كون غير ديرنا كيش السبانخ شفتو في الانستغرام تاعك. ايمان سي تو سافي ما نبقاش نعاود لي غوسيت اللي درتهم. هذيك كيش السبانخ ديجا درتها في الجروب الله اعلم الاول درتها فيه. انا شاف كل يوم لايف وصفاتك صادقين وهايلين. ربي يخليك اخلاص. شكرا. الشهاده اعتز بها. دورك 7 دقائق. ميرسي هند. يا ما نقولوش لا سفنج ولا تنديرو. نقول للمدام تقول دير لكم سفنج. هاي شاف سوفلي بطاطا وعجينه. سوفلي بطاطا وعجينه سيتادير نو يا بليزيور فاصون. نقول لك حاجه. هاد لو سوفلي عجينه جلي ديكوفير غير البارح باسكو نتوما تقولوا لو سوفلي بيسكو يسوف. حنا نقولوا له سورتو هنايا في فرنسا ولا ميم في المغرب نقولوا له دي سوشون لي سوشون. داكوغ. هذاك لو سوفلي نديرو في لي غام تاعو بحال تاع البارح. لو سوفلي لو فري سوفلي اللي نهضر لكم عليه نديرو في لي غامكان كوم سا. اوكي ندير عليهم الزبده ensuite ندير سوا لا فارين سوا لو سكر ونخبطهم هكا. داكوغ. ابخي ندير لاباغاي سوفلي تاعي كي نديرهم في الفران يسوفلي تولي عنده السوفلي بحال هكايا. سوفلي بيستاش سوفلي شوكولا سوفلي فروماج سوفلي افوكا سوفلي طون سوفلي سومون سوفلي اي حاجه بغيتوها. سوفلي رجع لكم سوفلي حتى العدس مطحون وهذا افيك ان اباغاي سوفلي ويتسوفلي يولي هكذا ومن الفوق يكون بيان كروستيون. ربي يعينك ان شاء الله. وشكرا على المجهودات الرائعه. على بركه الله. شكرا لكم كاملين. ميرسي بوكو بوكو. بون واحد القضيه بالنسبه لهاد لاباط هاد لاباراي بغيتو ديروها في المقله افيك ان لوش كيبقى لكم الاختيار. غير هي غادي تلصق لكم شويه في العلوش. انا كنفضل نديرها في لابوش ادوي سيرتو اني ما درتش ان كونتيتي كبيره بزاف. كنفضل اني نديرها في لابوش ادوي. نتوما كيبقى لكم الاختيار. داكوغ. بسم الله على بركه الله. سيدنا كابيل درتو ديجا درتو جروب اختي. فوالا واحد الريحه فيها هاد لاباط ما نقول لكمش. ريحه زوينه والله. سيرتو هذاك العسل ولا فاني هما اللي خلاوها ليميت تبغي تاكلها هكذا. فوالا انا دابا حطيت المقله تاعي تسخن. بطبيعه الحال المقله حاولوا تكون عندكم شي مقله ما كتلصقش اديزيف سون با شير. حتى دوك لي بوال سيراميك يعني ناخذهم غير ب 5 اورو 6 اورو. هذه الله اعلم
الله اعلم هذه ما وصلاش حتى 10 يورو. غنوريها لكم نقلبها لكم تشوفوها. بون كيما شفتوا مابقى عندي والو هنايا في الطبق تاعي. ها هي لاباراي تاعي. سليمان مينا لي شوسون. باوي اختي انا قلت لي شوسون. قول انتي سمعتي لي سوشون. بالك بوتيت مي انا قلت لي شوسون بوتيت الله اعلم زلت لسان والله اعلم. بون هاي لاباري تاعي داكوغ. دابا على بركه الله ندورو الكاميرا هنايا. فوالا هاي كانت تسخن. هاهي لابوال اللي قلت لكم عليها. ما ندير لا زيت لا زبده والو. ما ندير لا زيت لا زبده لا والو. بوتيتر نبدل لو فو باسكو هذا صغير. هذا صغير غادي يعطلني. ندير هذا اللي كبير. اوكي فوالا على بركة الله. ناخذ لابوش تاعي نضربها من الراس من الفوق. وعلى بركة الله نجي هنا. ها attends. وجدان صباح الخير. صباح الخير. Oui, بحال si tu veux comme les pancakes. تسنى واحد شويه كي بداو يتقبوا مزيان ابخي نقلبوهم. كيما شفتوا ما درت لا زيت لا زبده لا والو غيان ديتو. قراو شويه لي كومونتير. كويزين خالد مرحبا بك. شاف طيب على نار هاديه ولا قويه؟ من الاحسن تكون ما تكونش هاديه بزاف وما تكونش قويه بزاف. غتبان لك فوالا هكذا. لا هكا راهي قويه هكا. فوالا ما تكونش بين وبين. مي من الاحسن تكون بلوس vers le fort que vers le vif que تكون هابطه. تحت الشتا. امير امير اسمع امير. شوف اجي شوف امير. ميدو قال لك وامير شنو تقول له؟ عندي دور نو هاني حداه با ميتنون. اتون صاحبي اتون. فوالا كي تمشيو مع لي بوغ بحال هكايا وتبان لكم كديكولا. كي تبان لكم الديكولا اسو مومون لا تقلبوها هكذا راكم تشوفوا. فوالا كتجينا دوغي من هنايا. اوكي
راكم تشوفوا. نحطو لا دوزيام. المهم نتوما على حساب يعني لو كيك كيفاه بغيتوها تجيو كبيره ولا تجي صغيره. المهم ابخي تموديليو هذيك لا غوسيت، تزيدوا فيها تنقصوا منها. مي بالنسبه اللي عنده دراري صغار من الاحسن هاد لا غوسيت اللي عطيت لكم دابا ضربوها في زوج دو فوا. فوالا انا غادي نوريكم غير الطريقه والنتيجه وكيف نعمروهم كيف يجيو، ومن بعد نتوما كيبقى لكم حر الاختيار باش نخليو الوقت لخونا حكيم، يعني مازال ما دخلتش في الوقت تاعو. فوالا كيبانوا لكم بداو يتقبوا شويه، اصومومون لا تحديو معاها من التحت باش تجي دوغي، باش ما تجيش محروقه بزاف. فوالا هوب. فوالا راكم تشوفوا كيفاه جات. فوالا خصها تجي موالوز. بون نطفي. قلت دابا لو دغيساج على بركه الله، نبداو لو دغيساج تاعنا. بون تاك قاد هادي من هنا. ناخذ لو شوكولا تاعي. فوالا المهم كيما قلت لكم لو شوكولا كيبقى فاكولتاتيف، حبيتو ديروا لو شوكولا، حبيتو ديروا لو فروماج، حبيتو ديروا هذا لا كونفيتور، اللي حبيتو ديروه. كنجي هنايا واش لي كول على هاد الطريقه هذه. فوالا راكم تشوفوا. غير هي هاد لوبيراسيون كي تحبوا ديروها خص ضروري يكون شويه سخون باش تقدروا يتكولاو ليكم. فوالا راكم تشوفوا كيفاه يجيو. اللي بغى ياخذ كابتور ديكرون ياخذها دابا لا كابتور ديكرون. فوالا نحيو لي كومونتير وديروا لنا كابتور ديكرون الا بغيتو. فوالا دوق منها. الله الله c'est trop bon.
ما منهاش. وفيك بركة صالح شمينة، شكرا لك. بون هانتوما شفتو دابا الطريقة كيفاش والوصفة. بيانتو غيبدا اللايف تاع خونا حكيم. شكرا لكم. ديروا لها الروض في الجروب، هاد لاغوسيت ديروا لها الروض تفوت الرولي، تفوت للرولي. شكرا لكم نتوما لي كابابل. شكرا كاع لي شاف، شكرا لكاع الصاهرين على هاد لاباج وعلى هاد الصفحه. شكرا حتى للناس اللي يكتبوا معنا لي كومونتير، شكرا لهم حتى هما كاملين. بيسكو يد وحده ما تصفقش. تو سول اون فا مي انصامبل اون فا لوان. لو كان ما تكونش لو سوتيان تاعكم نو اون اكزيستيري ميم با. وتحيه من هذا المنبر لخونا الشاف حمدي من هذا المنبر. كنتظروك بفارغ الصبر انك تدخل معنا ان شاء الله، دير لينا شي لايف بيانفوني. شكرا لكم نتوما لي كابابل اللي كتابعونا من بعيد ومن قريب، والسلام عليكم. تسناوني هاد الليله غادي نجي لكم بنغوسيت دو سوفلي باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.